السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكون لاباس. رجعنا لكم فيديو جديد من قناة اسعار المواشي. ما تنساوش دعمونا ب j'aime والاشتراك في القناة باش نستمروا في نشر المزيد. يلا نبداو الفيديو كيف كيف. شني 12 ونص، وهذا راح تموت وقيل، قالوا 12 ونص. لا، حسيتها راح تموت خوتنا، قالوا له 12 ونص. هذاك 12. في زوج. 12 ونص في زوج خوتنا، 6 ملايين. 10 و 6 ملايين الوحدة. 6 ملايين الوحدة. طيب ورا اللي قال 8. 8 هذه. 8 ملايين. هذا خير، تقول هذا خير اول عندك صار. سمعتوا من الحاج 19، هذا 19. ومن هذيك على هذا راه في زوج غير 50000. زوج خير 50000، زوج خير 50000. زوج غير 50. وهذه 32، 36، 36. بلال بلال بلال. سمعتوا منها؟ 26، 26. والله كبار. 26. ظرف 9 ملايين، 9 ملايين. الحملاويه. 9 ملايين. ولا نشوفوا الحاج هذا خوتنا واش عاطينه. سمعتوا منها؟ هذو راهم 6 ونص. 6 ونص. خروفات نسي. خرافات نسي، 6 ونص. خروفات، الله يبارك الله يبارك. الله يبارك الله يبارك. شوفوا خونا هنا واش عاطين هذوك. سمعتوا منه؟ 11 200. 11 و200. السن تاعو هذا؟ سداس. سداس. نعجة نعجة. نعجة نعجة سداس. باش يكون اخوات زبوج. عاودنا ما تنساوش دعمونا ب j'aime واشتراك في القناة باش نستمروا في نشر المزيد. تلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.